وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ببركة بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى عليه وسلم. الله رب محمد صلى الله عليه وسلم، ونحن عباد محمد صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله، صلاة وسلام عليك يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم. العلم معرفة الشيء على حقيقته، ولا يكون العلم إلا بعد جهد تدرك به هذه المعرفة. ويطلق العلم على معان كثيرة كالعلم بالعقائد، وعلم اللغات والتراجم والأنساب، وعلوم الطبيعة كالرياضيات والكيمياء والفيزياء، أو العلوم الحديثة كالحاسب والعالم والإنترنت، وأي علم آخر يجتهد الإنسان لمعرفته. وقد اهتم ديننا الحنيف بالعلم أعظم اهتماما. يقول الله عز وجل في أول ما نزل: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ففي هذه الآيات المحكمات أمر للنبي صلى الله تعالى عليه وسلم ولكل فرد من أمته أن يقرأ ويتعلم، وأي علم يكون له ولغيره نفع في دينه ودنياه. وقد رافق هذا الأمر بيان سماوي آخر عن مكانة العلماء ومعثهم في موازع عديدة من القرآن الكريم، ومنها قولهم في سورة الإمران: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وقوله عز وجل: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقوله عز من قائل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ففي الآية إشارة واضحة بأن الذين يشهدون بالوحدانية المطلقة هو الله عز وجل في أول، وهو الملائكة وأولو العلم. وفيها دلالة بأن العلماء يتميزون بعلومهم ومعارفهم وبإدراكهم عن الذين لا يعلمون. ويقول الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله ملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت في جوف البحر يصلون على معلم الناس الخير. رواه الترمذي. ويقول: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري. ويقول صلى الله تعالى عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه المسلم. وهذه الفضيلة لا تختص بطلب العلم الشرعي لمكانة هذا العلم وكونه أول العلوم التي يجب أن يعرفها المسلم لمناته بأمر دينه فحسب، بل إن هذه الفضيلة تمتد إلى كل علم يكون للمسلم ولغيره فيه نفع في معيشته وحياته اليومية، ما لم يتعارض مع مقاصد الشريعة الإسلامية. إن المسلم يجب أن يعرف عن كل ما يتعلمه من العلوم والمعارف والفنون، ولا يتعارض مع الشريعة الإسلامية وقواعدها، يعتبر مأمورا به ومشجعا عليه وله أجر عند الله تعالى. فمن يتعلم صناعة الأسلحة لتدافع بها، والذي يؤتي العلم لتدافع بها الشعوب المسلمة عن دينها وأوطانها أفضل لمن لا يعرفها. والذي يتعلم علم الطلب ويعالج مرض المسلمين، الذي يتعلم المسلمين أرفع درجة ممن لا يقدم شيئا للأمة ومن لديه خبرة ومعرفة بتقنية العصر والكمبيوتر والإنترنت. وأيضا إن المسلم لمعرفته يجب أن يتعلم، إن المسلم يجب أن يعرف أتعلم من المسلم مناته بأمر ديني فحسب، إن هذه الفضيلة تمتد إلى كل علم يكون للمسلم ولغيره نفع في معيشته وحياته اليومية، ما لم يتعارض مع مقاصد الشريعة الإسلامية. إن المسلم يجب أن يعرف عن كل ما يتعلمه من العلوم والمعارف والفنون، ولا يتعارض مع الشريعة الإسلامية وقواعدها، يعتبر معمولا به ومشجعا عليه
وله أجر عند الله تعالى. فمن يتعلم صناعة الأسلحة لتدافع بها الشعوب المسلمة عن دينها وأوطانها أفضل ممن لا يعرف والذي يتعلم المتر ويعالج مرض المسلمين أرفع درجة ممن لا يقدم شيئا للأمة ومن لديه خبرة معرفة بتقنية الأسد الكمبيوتر والإنترنت ويجيد فن استخدامها والاستفادة منها في الذب عن الإسلام ويساهم في إيصال كلمة الحق إلى الآفاق في عصر العولمة. فأين نحن من هذه المعاني العظيمة وما السبيل لتفعيل الطاقات المعتلة في هذه الأمة وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.